السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفة جديدة مع ياراسين كويزين. اليوم راح نحضروا بانكيك بطريقة سهلة جدا ما تاخذش بزاف الوقت ومن دون سكر. راح نستعملوا فيها الفرينة لأنه من قبل حضرناها بالشوفان، ونزينوها من فوق بالفواكه. نبداو في طريقة التحضير. ناخذ ميكسور نحطو فيه 3-4 كيلة حليب، كيلة كاملة من الفرينة، 3 حبات من الموز نقطعوهم، لازم يكونوا طيبين جيدا، ملعقة كبيرة من خميرة الحلوى، أيضا ملعقة كبيرة من لافاني أو الفانيلا، حبة بيض كاملة، قرصة ملح، بيكربونات، قرصة بيكربونات هي اختيارية يمكن تستغنوا عليها. نخلطوا المزيج جيدا حتى نتحصلوا على سائل بهذا القوام، يكون ثقيل. نحطوه جانبا على نار متوسطة. نحطو مقلاة اللي راح نطيبوا فيها، نديروا فيها ملعقة صغيرة من زيت المائدة، ندوروها كامل على المقلاة. كي تسخن جيدا نفرغ فوقها المزيج اللي كنا حضرناه في الميكسور. هنا حضرنا بانكيك وحدة كبيرة، يمكن نحضروهم صغار. هنا كي تتحمر على الجزء الأسفل، الوجه اللي من أسفل، وبعد ما تنشف من فوق من العجين كما رانا نشوفوا، نقلبوها على الجهة الأخرى تزيد تتحمر لنا جيدا. هنا راح تجي محمرة شوية بزيادة لأنه فيها الموز هو اللي راح يعطي لها هذا اللون القاتم. هنا كما قلنا نحضروا دي بانكيك صغار، بعد ما يتحمروا على الوجه اللي من أسفل نقلبوهم على الوجه اللي من أعلى أيضا، ثم كي نحيوهم من النار نحطوهم فوق منشفة ولا فوق ورقة حتى يبردوا باش ما يتنداوش وما يتعجنوش. نحطوا دي بانكيك فوق بعضهم بهذه الطريقة، نزينوهم من فوق بالفواكه اللي متوفرين. هنا أنا استعملت العنب الأحمر وأيضا الكاكي، يمكن تستعملي الكيوي، يمكن تستعملي الأفوكا، وزينته بأوراق من النعناع. بعد ذلك استعملت له من فوق العسل. هنا يمكن تستعملي العسل الطبيعي، يمكن تستعملي المربى، ويمكن أيضا تستعملي رب التمر. بهذه الطريقة يكون طبق تاعنا جاهز، راح يجي بزاف بنين وأيضا ما ياخذش بزاف الوقت. إن شاء الله تكون عجبتكم وصفة اليوم وطريقة التحضير، وإلى اللقاء في وصفة جديدة مع ياراسين كويزين.